قيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله من لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأستغفر الله من الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم
قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم وبقوته ما سبق ناصر اخلاقه وعلى هذه الى صراط المستقيم وعلى هذه حق قدره ومقداره العظيم
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام اللهم صل وسلم على عين رحمتك البانية ويا متعلم رحمتك آية بمنقذ الكون والمال ونور الأكوان المتقلد عن النساء بالأقربان أدرك الأسائل من الرحيم عليها لكل متعلم من البور والأوان ونور الأكوان التي نزلت به كونك الحاجة إلى المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تجلى منها عروس الحقائق عين المعارف الاقوام صراطك الى السماء اللهم صل وسلم على ثلاث الاقدار بكنز الاعظم في عبادتك من اليك عدد النور المقسم صلى الله عليه وعلى اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة آية بمنقذ الفهوم والمال ونور الأرواح المتقلدة بسائر الأقربان الباقي الأسائر من الأربعين ما يأكل كل متعلق من الفهور والأواني ونور كلام الذي نزلت به كونك الآية بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تتجلى منها عروش الخلائق عين المعارف الأقوام صراطك إلى السماء اللهم صل وسلم على كلام الحق الكنز الأعظم في عبادتك منك إليك عهد النور المقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا يا اللهم صل وسلم على عين محمد الربانية والياقوتة المتحققة آية بمنقذ الفهوم والمال ونور الأكوان المتكونة عن النساء بالأقربان الباقي الأسائل من الأربعين ما يأتي لكل متعلق من البور والأواني ونور كلام الذي نزلت به كونك الآية بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك إلى السماء اللهم صل وسلم على ثلاث الحق الأقدار الأعظم في عبادتك منك إليك عهد النور المقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية والياقوتة المتحققة آية بمنقذ الفهوم والمال ونور الأكوان المتقلدة عن النساء بالأقربان الباقي الأسائل من الأربعين ما يأتي لكل متعلق من البور والأواني ونور كلام الذي نزلت به كونك الآية بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك إلى السماء اللهم صل وسلم على ثلاث الأقدار الكنز الأعظم في عبادتك منك إليك عهد النور المقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة الربانية والياقوتة المتحققة
من البور والأواني ونورك الذي جعل به كونك آية من المكان اللهم صل وسلم على عين العقل الذي تجلى منها حروف الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من الأسلام اللهم صل وسلم على ثلاث الأقوال الكنز الأعظم عبادتك من بين جهات النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وياقوتة المتأخرين آية مركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكاملة عن النساء بأقرباني أثرت الأسانيد دون الله الماليات لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي خلقت به كونك الآية من المكان اللهم صل وسلم على عين الأقل التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من الأسلام اللهم صل وسلم على ثلاث الأقل الكنز الأعظم عبادتك من بين جهات النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتأخرين آية المركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة عن النساء بالأقربان أثرت الأسانيد دون الله الماليات لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية من المكان اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من الأسلام اللهم صل وسلم على ثلاث الأقل الكنز الأعظم عبادتك من بين جهات النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا يا اللهم صل وسلم على عين العقل الربانية والياقوتة المتأخرين آية مركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة عن النساء بالأقربان أثرت الأسانيد دون الله الماليات لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي خلق به كونك الآية من المكان اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من الأسلام اللهم صل وسلم على ثلاث الأقل الكنز الأعظم عبادتك منك إليك جهات النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتأخرين آية المركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة عن النساء بالأقربان أثرت الأسانيد دون الله الماليات لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية من المكان اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من الأسلام اللهم صل وسلم على ثلاث الأقل الكنز الأعظم عبادتك من بين جهات النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل
صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقظة الدعاء هاركة مركز الكون والمعاني ونور الأكوان المتكامل لعدم السائب الأقرباني البرم الأسلام كل الأربعين الماليات لكل مطارد من الأمور والأواني ونور كلام يديه من به قبل الآية يمكن المكان اللهم صل وسلم على عين العقل الذي تجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من الصبر اللهم صل وسلم على قناة الأقوام الأقوام الأعظم عبادتك منك إليك يا النور المفصل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين محمد ربانية والياقوتة المتعمدة هاهية بمركز الكون والمعاني ونور الأكوان المتغنية على المصاحب الأقرباني البرق الأسرار المتنابع من كل مطالب من النور والأواني ونور كلام يديه على تبيه والقواعد الجمعة المعاني اللهم صل وسلم على عين العقل الذي تجلى منها ورؤوس الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من السماء اللهم صل وسلم على قناة الأقوام العزيز هذا عبادتك منك إليك هذا النور المفضل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا اللهم صل وسلم على عين محمد ربانية والياقوتة المتعمدة هاهية بمركز الكون والمعاني ونور الأكوان المتكونة على النساء بالأقرباني البرق الأسرار كل الأربعين الماليات لكل مطالب من النور والأواني ونور كلام يديه من به قبل الآية من المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوام صراطك من السماء اللهم صل وسلم على قناة الأقوام الأعظم عبادتك منك إليك هذا النور المفصل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. هذه هدية منا إليك يا رسول الله. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزا الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه. جزا الله شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيد الحاج مالك رضي الله عنه. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا
محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربي اغفر لأمته وارحم بأمته واستر الله واذكرنا يا ربي. الله كمل مقاصدنا في كل منفعة بسر هذا الكبير ربي الله. وكن لنا ربي في كل الأمور فمن يكن كذلك يا قيصر يا الله. يكن يا كان يا من له كائن بين الكاف والنون. يا من إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. باسمك العظيم يا مجيب بابك جئت ربي يا قريب. تب لي وجب لي كل ما سألت تواب واجبر كل ما كسرت. طيب لي البال ورزق أبسطي طيبي وضعي ثقمي مثبتي. سلامة أدعوك يا قدوس سرا وجهرا أنت للأنيس. طلبت منك سرك المحيط طلبت منك سرك المحيط طولا وعظا ربنا المحيط. من علينا سر الاسم مرويانا من بحرك الخدم. سبحانك اللهم كرلي نفس سرعا لنا نفس تخرج النفس. كن لي بكم في جملة المسالك كافيني من جملة المهالك. سلم على الذي به التمس سؤلي ومن ديائه أنت أقتبس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. وسلي يا سلام وتسلمي على الذي به فكبت ولمي. هو المسمى صاحب ردائي والآل وصحب المزيد دائي. وانصر علي بركات المائدة واجعل حياتي يا شكور فائدة. وسلي يا مؤمن بالتسليم على النبي الله ذي التعليم. هو المسمى صاحب اللواء والآل وصحب على السواء. ولهب بسورة الأنعام قولك لي بالجود والإنعام. وسلم تسليمي يا مهيمن على الذي بعد الدعاء يهيمن. هو زعيم الأنبياء أي رئيس جميعهم وهم المعروس. وآله وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المؤمنين. وليخلق من الأسراف وغيرهم لسوء الأعراف. واكتب لعبد الورى والمختار مني مدى تكون في الاسترار. وسل يا عزيز وتسلما على الذي فاخ الكرام علما. هو الخطيب الانبياء هو الأتيب الانبياء ولا تصل علي بركات التوبه الى اذن ولا يا متكبر دواما سلي مسلما على المحب المسلم. عالم كل الانبياء الله والآل والصحبه وليهب بحق يونس المرام وليكن بلا اذى ولا سلام. وسل يا خالق وتسلمي على حبيبك الخليل العلي. هو نبي الانبياء المقري والآل والاصحاب يا من نقري بلا تخصص ولا جدال يا من سبحانه وتعالى. وليهب بحق جود كلما بطول للجلال. وسل يا بار وتسلما
على الذي علمه وقضي الذكرى وكسر أجري في الحال والآن بحق أجري وسليا وهاب وتسلما على الذي ساق لغير ألم بك جزاء بالبرى قريب ومنه وشكر به أمر الورود الوسطى الذكر الأعلى وأعلى والآل وسهم حق النحل يا عاصما من جانبات النحل وبذا النظام البشر لسيد البشر أفضل البشر وجعل مفتاح الخيول والمرى على الذي به أقول العلماء إلى صراط المستقيم قولا يزول كل ذي طول لولا